تطبيق ركاب، التطبيق المثالي لمشاويركم وتنقلاتكم بالتاكسي. التطبيق مجاني، بتقدروا تنزلوه من ال App Store أو Google Play أو موقع ركاب www.rukab.ps. الاشتراك بالتطبيق سهل وما بياخد وقت، بس اكتبوا الاسم ورقم الجوال وبتوصلكم رسالة فيها رقم التفعيل، واستخدامه ولا أسهل. حددوا موقعكم على الخارطة، اكبسوا احجز الآن، حددوا نقطة الالتقاء وين بدكم التاكسي يستناكم، أكدوا الحجز. وبإمكانكم وانتم بتستنوا تتابعوا مسار التاكسي اللي جايكم على التطبيق وتعرفوا اسم السائق وتقييمه. خلال دقائق بكون التاكسي وصل وبتجيكم رسالة قصيرة إنه التاكسي بالانتظار. رحلة ممتعة، وما تنسوا تقيموا تجربتكم مع ركاب وتشاركونا آرائكم. تاكسي أكيد ركاب.